أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون الذين ينقضون عهد الله عهد الله عهد الله عهد الله حاليا عهد الله عهد الله من بعد من بعد ميثاقه ميثاقه ويقطعون ما أمر الله ما أمر الله به أن يوصل به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. आवाज मिला के أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. الذين ينقضون عهد الله الذين ينقضون عهد الله الذين ينقضون عهد الله الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله
وكنتم أمواتا فأحياكم وكنتم أمواتا فأحياكم وكنتم أمواتا فأحياكم وكنتم तुम यहाँ पे गुन्ना नहीं है वकुंतुम अमवाता फअहयाकुम وكنتم أمواتا فأحياكم वकुंतुम अमवाता फअहयाकुम وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم إليه ترجعون ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا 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 ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات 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 وهو بكل شيء عليم وهو بكل شيء